السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد بنجاوب فيه على سؤال مهم جدا من الأسئلة اللي بتوصل لنا على منصاتنا على السوشيال ميديا. موضوعنا النهاردة الحقيقة ناس كتير جدا بتسألني وتقول لي: هو يا دكتور هشام، هو النوم اللي احنا بننامه بيتقاس بعدد ساعات النوم ولا بيتقاس بعمق النوم؟ يعني أنا كتير جدا ببقى نايم 6 7 ساعات و8 ساعات وبصحى الاقي نفسي كأني ما نمتش، والعكس صحيح، ممكن انام لي 3 4 ساعات واحس ان انا قمت فايق. الحقيقه ده سؤال جميل، وفعلا كتير من المرضى بيشتكي انه طول النهار نايم، او بلاش نايم، طول النهار عايز ينام، في المواصلات بينام، في الشغل بينام، على مكتبه بينام، طول النهار نايم. كل ما يروح في حته تبص تلاقيه ينام، وهو سايق بينام ويعمل حوادث، بيتفرج على التلفزيون بينام، وهو بياكل بينام، وهو جوه الاجتماعات بينام. ايه رايكم نجاوب الاول وبعدين نشرح الكلام ده؟ الاجابه ان فعلا ان النوم بيقاس مش بعدد الساعات بس ولا بعمق النوم بس. النوم بيقاس بالاتنين مع بعض، بعدد ساعات النوم وبيقاس بعمق النوم. آه الحقيقة النهاردة ان علم النوم ودراسات النوم وابحاث النوم بقت تاخد حيز كبير جدا من الابحاث العالمية النهاردة، نظرا لأهمية النوم في حياتنا كله، وان دراسات النوم اثبتت حاجات كتير جدا ما كناش نعرفها. من ضمنها مثلا ان النوم بيساعد على نمو الانسان. مش مش بس بيساعد على نمو الانسان، ده النوم بيساعد على التركيز. النوم بيساعد على ان كمية الاكسجين اللي بتوصل لك بتوصل بدرجة كافية، وبتوصل لكل حتة في الجسم. طيب، النوم ده شكله عامل ازاي؟ مراحل النوم الحقيقة 4 مراحل. انا مش هطول عليكم ولا هشرح شرح تفصيلي، ولكن جنرالي كده او بصفة عامة مراحل النوم هم 4 مراحل. المرحلة الأولانية والتانية بياخدوا تقريبا تلت ساعة لغاية ما نخش في مرحلة النوم العميق. الأول مرحلتين دول اللي هي عادة احنا بنبقى إلى حد ما حاسين ودارين باللي حوالينا. يعني لو حد جنبينا قفل باب، لو حد اتكلم، لو حد نده على حد، إلى حد ما ممكن نبقى مركزين، وممكن نبقى واعيين ونبقى مصحصحين، وممكن نقوم ونرد كمان. ودي بتاخد لها تقريبا تلت ساعة. لكن هل دي مرحلة مهمة ان احنا لو قعدنا كل تلت ساعة حد يصحينا، هل ده هيبقى مكفينا من النوم؟ الحقيقة لا. المرحلة دي مرحلة البداية، والحقيقة ما هياش المرحلة اللي مهمة في موضوع النوم، لكن هي دي مقدمات للنوم. ندخل على المرحلة الثالثة والرابعة الحقيقة، ودي مرحلة مهمة جدا، وهي مرحلة النوم العميق. ودي المرحلة اللي أهم مرحلة في النوم. مرحلة النوم العميق اللي هي الثالثة والرابعة دي مرحلة الأحلام. المرحلة اللي ما بنحسش بيها بأي حاجة حوالينا مهما حصل. خلاص الواحد بيبقى تقريبا فاقد الوعي، الضغط بتاعنا بيقل، النبضات بتقل، النفس بيقل، كل الحاجات دي بتقل إلى حد ما. دي حاجة. الحاجة التانية، المرحلة دي لما بنخش فيها بيحصل فيها بقى إن هرمونات النمو بتزيد، التركيز في المخ بيرجع لحالته الطبيعية، النمو بتاعنا بيزيد، جهاز المناعة بينشط مرة تاني بعد كل ده، بعد ما بنصحى من النوم. عشان كده السؤال المهم جدا اللي انتوا اكيد كلكم بتسألوه لي دلوقتي، هو ايه اللي يخلي الشخص مننا ما يخشش في المرحلة الثالثة والرابعة ويحصل له مشاكل؟ الحاجة اللي بتخلينا ما نخشش في المرحلة الثالثة والرابعة ببساطة هو ان الواحد يصحى قبل ما يخش في المرحلة الثالثة والرابعة، او اول ما يخش فيها يصحى. الحاجة اللي بتخلينا نصحى قبل ما نخش في المرحلة دي هو الشخير وانقطاع النفس. وده من الموضوعات ومن الأمراض اللي أصبح ياخد حيز كبير جدا في أبحاثنا العالمية اللي موجودة دلوقتي. طب هو السؤال، ليه الشخير وانقطاع النفس ما بيدخلناش في المرحلة الثالثة والرابعة؟ لأن كل ما احنا نبتدي نخش في المرحلة الأولى والثانية، ونبتدي نخش في المرحلة الثالثة والرابعة، يبتدي ان كل عضلات الشخص بتبتدي يحصل فيها ارتخاء. والاسباب كتير جدا قلناها قبل كده في موضوع الشخير، ان بيحصل قفله في مجرى التنفس،
لما بيحصل قفله في مجرى التنفس الاكسجين بيقل جدا، ويبتدي يبعت اشارات للمخ: الحق، ده مفيش اكسجين، ده الدنيا قفلت، ده النفس توقف. يبتدي المخ يقول: ده لو الاكسجين قل لدرجه محدده والوقت اكتر من كده ممكن ندخل في غيبوبه ونموت. فيبتدي المخ يبعت اشارات بسرعه لمراكز الاستيقاظ ولمراكز اللي هي موجوده في الصدر بتاعت العضلات والنفس والكلام ده: لو سمحت رجع النفس بسرعه واصحى يا مريض، او يصحى يا اللي عندك توقف نفس، لحسن ده انت هتموت. وفعلا المريض بعد ثواني، 30 ثانيه 40 ثانيه، يبتدي يصحى مره تاني ويبتدي ياخد نفسه. الله، ده كده ما دخلناش في المرحله الثالثه والرابعه. عشان كده بعد اول تلت ساعه ولا اول نص ساعه لما العيان يبتدي يخش ينام في النوم العميق، يبتدي يصحى. مفيش كل تلت ساعة ولا نص ساعة ولا ساعة عقبال ما يبتدي يخش في مرحلة النوم العميق يصحى. تخيل حضرتك لو طول الليل بالمنظر دون، كل نص ساعة ولا ساعة تصحى مرة، في خلال 6-7 ساعات بتصحى لك 7-8-10 مرات، وما دخلتش في النوم العميق، وما دخلتش في المرحلة ان جسمك كله خد الاكسجين وخد الاكسجين اللازم بتاعه. بتصحى من النوم مكسر مدغدغ، بتصحى من النوم كانك ما نمتش، بتصحى من النوم اكسجينك مش كفايه. وهو ده، والكلام ده بيتكرر طول الليل، ويبتدي يحصل اللي احنا بنقول عليه متلازمه انقطاع النفس، اللي هي سليب ابنيا، obstructive sleep apnea syndrome. الكلام ده طبعا محتاج تشخيص، الكلام ده محتاج منظار، الكلام ده محتاج حد متخصص في جراحات الشخير هو اللي يشخص حاجة زي كده، وهو اللي يقول تشخيصنا ايه، وهو اللي يقول عملياتنا شكلها عامل ازاي بعد عمل الفحوصات اللازمة. ومش هو ده التارجت بتاعنا النهاردة، او مش هو ده موضوعنا. عشان كده بيبقى العلاج الاساسي ان هو علاج انقطاع وسدة النفس عن طريق عمليات الشخير، اللي النهارده اتطورت جدا واشكالها تطور جدا واجهزتها تطورت جدا بدخول الكوبليشن والراديو فريكونسي والحاجات دي كلها. موضوع النوم موضوع مهم، موضوع انقطاع النفس موضوع مهم، موضوع علاج الشخير وجراحات الشخير موضوع في منتهى الأهمية. وزي ما دايما بنقول: اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.